السلام عليكم ورحمة الله حبابي، اسمحوا لي راني في الطاقة. بسم الله بديتو باسم محمد صليت. اللهم غيثا نافعا يا ربي. الله يبارك، راهي صبت الشتاء ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. كاين بلايص اللي دارت فيهم فيضانات، وان شاء الله ربي ما يكون غير الخير، ان شاء الله ما تكونش خسائر بشرية ان شاء الله ربي. الحمد لله يا ربي، ربي غاثنا بعد جفاف وبعد ما يأسنا وقلنا هاد العام عام جفاف وخفنا والفلاحين خافوا وتوسوسنا، والحمد لله يا ربي، الحمد لله وربي غاثنا وربي ما فيه غير الخير. او شاف للاطفال الرضع والعجايز والشيوخه والمرضى، الحمد لله يا ربي شاف ليهم وشاف لقلوبهم اللي صافيين، راهو غاثنا الحمد لله. parce que دركا العباد راهي كامل قلوبها الا من رحم ربي. نعاود نجيكم لهنايا، نعاودو نولوا لكوزينتنا مع هذا البرد كما قلت لكم والشتيوه. انا حندير لكم كما يقولوا كاين في بعض الاماكن كما المغرب، جيراننا في المغرب وبعض وفي تونس، في مصر، في المغرب يقولوا الملوي، في تونس يقولوا الملوي، في المغرب يقولوا وقيله ثاني يقولوا الملوي ولا ما نعرفش يقولوا. احنا في بلادنا نقولوا المطبقة ونقولوا مسنن ونقولوا كل مرة كل ناحية شحال تقول. بلادنا الله يبارك كبيرة وعريضه، 58 ولاية ما شاء الله، كل بلاصة كيفاش تسميهم. انا مع هذا البرد قلت لها غير نوض نشطار شوية كان على البليس، جيت نقعد ومن بعد قلت والله ما نقعد، نوض نخلط شوية ندير باش نشربوا قهوة العشية ان شاء الله. انا لهنا خلطت الفارينه والدقيق والملح، ندير شوية خميره تاع الخبز، ماشي حاجة غير شوية، هاي كيما راكم تشوفوا غير شوية، قيس مغيرفه تاع القهوة هذيك الصغيرة تاع خميره. هذا ما كان، ما نكثروش بزاف. نخلط كلش وندير الماء دافي ماشي سخون، دافي، ونعجنها غير شوية، نبلها برك ماشي نعجنها، نبلها. دوك تشوفوا كيش ندير لها. هاي لك يا البنات بعد ما درت لها ميها، هاي لك شوية يابسة ماشي ما راهيش جارية. لهنا هذيك شمختها وخليتها، دوك نغطيها طريشه نقيقي ولا sachet نقيقي يكون بيض ونخليها، واني ندور مع شغلي. من داك نولي لها نضرب لها عركة ولا زوج حتى كي تريح مليح العجينة تاعنا ونبداو نخدموها بحول الله. بعد ما عجنتها، ما عجنتهاش بزاف كيما شفتوها، chaque fois نولي لها نحركها شوية. درتها حنيونات كيما راكم تشوفوا هكذا، وخليتها ارتاحت. دوكا ارتاحت لي مده واحد نص ساعة. نبداو نخدموا في العملية ديالنا تاع الملوي. ندير شوية لهنا زيت كيما راكم تشوفوا هكذا، حلها شوية بيدي، حلها غير شوية هكذا بيدي، حلهاش بزاف، ندير لها الزيت هكذا. هذا هو الملوي تاعنا، كاين اللي يقول الملوي، كاين يقول مطبقه، كل واحد واش يقول. هكذا نخليها بجهة حتى de côté، نزيد الثانية. هذه طريقه سهلة للمبتدئات والبنات العرايس اللي غير كيما تزوجوا ما يعرفوش، ولا الكبار نموتوا وحنا نتعلموا. هذه طريقه سهلة ما تطلبش بزاف التعب والوقت. لهنا نزيد لها الزيت، ندير هذيك اللي حليتها الاولانية نديرها فوق الثانية هكذا، ولازم تجي نفس هكذا كيف كيف، ديرها وحده فوق وحده تجي سوا سوا. نحطها لهيكا، نزيد الثالثة كيما راكم تشوفوا هكذا، نزيد الثالثة، الحبة الثالثة هكذا. هكذا السر تاعها لازم الزيت، لازم كل وحده نشبعوهم زيت من الفوق باش من بعد كي نحلها تجيني سهلة. نزيد ندير فوق هكذا بين ثلاثة كيف كيف، نخليها بجهة. دركا الحبة هذه درت ثلاثة وزدت ثلاثة، كل ثلاثة وحدهم. دوك نبدا ندير هذه نحلها مليح، هذه الرابعة نحلها مليح. كل وحده واش تحب، تحب الرابعة تحلها مليح، تحب الخامسة، على حسب كل وحده على حسب واش هي حابة دير. الملوي تاعها شحال كبير. انا لهنا العجينة كي عجنتها مليح شوفوا كيش راهي تحل وحدها. ها هادو اللي درتهم هاهم ليك ثلاثة، راني حطيتهم في وسط العجينة هذه، نغطيها هكذا هكذا. هكذا ونبدا نحلها. بعد الطاجين انا حطيت الطاجين هنا يسخن، حطيته يسخن من جهة واحدة واخرى من هيك. هاوليك الطاجين ويسخن. بعد ما يسخن الطاجين مليح نحط الملوي ديالنا. هاهيك انا درناها في الطاجين على نار متوسطه، ماشي قوية بزاف وماشي عالية باش تتحرق لنا، باش تطيب من الداخل ومن برا. هاهي كيطيب بعقلها. وكي تقلبوها ديروا لها شوية زويته من الفوق هكذا غير بيديكم، وخلوها طيب بعقلها. دوك انا مازال ما طابتليش مليح هاد الجهة، دوك نعاود نقلبها. هنا هادو الحبات اللي بقاو لي حبيبات الاخرين قلت نديرهم للدراري بالشوكولا. هكذا راني حليتها على شكل مسمن. شوفوا العجينة كيفاش راهي تتحل، بسم الله ما شاء الله. هاني طويتها côté هذا اللي طويته الاول ندير فيه شوكولا تاعنا اوبتيلا ولا واش كاين الموجودة في الدار. المهم الدراري انا ها نسلك بيدي parce que الشوكولا طول يابسة شوية مع البرودة اليوم كما راكم تشوفوا. هكذا الدراري يحبوا تاع الشوكولا، هذا المسمن بالشوكولا كما راكم تشوفوا. نزيد نغلق الجهة اللي منا، نغلق الجهة اللي منا هكذا على شكل مسمنات صغار. هاوليك بعد ما طابت لي شو حمارت، شوفوا كاش جاتني ما شاء الله. وهادو الحبيبات تاع المسمن اللي بقاو لي درتهم للدراري هكذا، هما من الكبار بالشوكولا. شوفوا كاش جاو، الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. هاهم لي كيفاش جاوني، دوك نحل لكم من الداخل تشوفوهم كيفاش جاو. هاهم لي كيفاش جاني بنيتولا، ماشي بنيتولا، انا ما درتش بنيتولا ما نكذبش عليكم، بهذيك واسمها اوبتيلا ولا المرجان ولا ديروا باش باللي تحبوا، ولا شريو هذيك تاع هذيك اللي تاع 6000 وذوبوها كيما تحبوا. هاهم ليك هادو درتهم كامل بالشوكولا كيما راكم تشوفوا. هذه قسمتها باش تشوفوها هكذا. وهذه الملوي ديالنا شوفوا كيفاش جاتني، بسم الله ما شاء الله. شوفوا تبارك الرحمن. هاي ليك الله يبارك عليها. ها ديرها هكذا باش تتحل. هاي نكمل لكم غير شوية تشوفوها كيفاش جاتني. بسم الله سخونة. يقول لك اللي ما يحملش النار ما يحملش كلام العار. هاي لك كيفاش جاتني، نوريها لكم. بسم الله ما شاء الله. هاي الله يبارك. هاي لك جاتني ما شاء الله. صوري. هذه هي وصفه تاعنا تاع اليوم مع الحال بارد، ناكلوها ان شاء الله بالصحة والهنا. دوك اللي يحب يدير لها المعجون، اللي يحب يدير لها الشوكولا، اللي يحب ياكلها هكذا. هذه هي وصفتنا تاع اليوم، ومرة الجاية ان شاء الله وبقاو على خير يا البنات.